صباح الخير او مساء الخير على حسب الوقت اللي بتشوف فيه الفيديو ده. معكم مونيكا حسام من قناة اقرأ مع مونيكا. النهاردة هنكمل مع بعض قراية كتاب 50 فكرة يجب ان تعرفها عن الافكار العظيمة. النهاردة هنقرأ مع بعض الفكرة رقم 43 السريالية. هي الفكرة رقم 43 من حيث 50 فكرة، ولكن هي الفكرة رقم 4 من مجال الفنون. يعني ايه مجال فنون؟ يعني ان الكتاب ده بكل بساطة بيدرس كذا مجال: فنون وعلوم واقتصاد وسياسة ودين وفلسفة، وكل مجال ليه مجموعة افكار. فاحنا بندرس مع بعض المجال جواه افكار معينة بندرسها بشيء من التفصيل بحيث ما تكونش الفكرة عامة بشكل مبالغ فيه. يلا بينا نبدأ مع بعض قراية بدون كلام كتير. الفكرة رقم 43 السريالية. في عامي 1868 ميلاديا و 1869 ميلاديا تم نشر قصيدة شعر نثرية هزلية قاتمة بعنوان أناشيد مالدرور، نسبت للرجل المحير الكاونت لوتر يامون، ومالدرور هو بطل وهو نفسه الشخصية الشريرة بهذه المتلاحقة الشعرية السادية المبغضة للجنس البشري، الرجل المختل الذي يعادي الآلهية ويبغض بشدة جميع الأعراف الاجتماعية. ومع نهاية الكتاب تقوم هذه القوة القبيحة غير السوية مطاردة للبريء صاحب 16 عاما ذو الشعر المجعد بمقارنة جماله مع فرصة التقاء ماكينة خياطة ومظلة على طاولة للتشريح. لوتر يامون كان اسم الشهرة لي إيزودور دوكاس، كاتب فرنسي مغمور توفى عام 1870 ميلاديا، وهو لم يتجاوز عامه 24 أثناء حصار باريس الذي عجل بنهاية الحرب الفرنسية البروسية. دوكاس ظل منسيا قرابة النصف قرن، ثم أعيد اكتشافه مصادفة في غيمات حرب أكبر بكثير طالت أوروبا كلها عن طريق مجموعة من الفنانين والكتاب ورفضه لأعراف وثقافة المجتمع الغربي، وكذلك استخدامه المذهل والمتباين للمفردات اللغة كان سببين لانجذابهم إليه. الأهم من ذلك كله إعجابهم الشديد بالعنف الذي مارسه ضد الأفكار العقلانية الواقعية، والتي فرضت على العامة الجاهلين بقوة العادات والتقاليد. بعد كده عنوان جانبي بعنوان ما وراء الدادة. في عام 1918 ميلاديا وقعت نسخة من كتاب دوكاس في أيدي الناقد والشاعر الفرنسي أندريه بريتون، والذي أبدى إعجابه بالعديد من الأشياء، خاصة طريقة الكاتب في إلحاق ودمج صور غريبة ومتناقضة ببعضها. وبريتون الذي سيصبح لاحقا مؤسسا وقائدا للمدرسة السريالية كان اسمه في ذلك الوقت مرتبطا بالحركة الرئيسية الرائدة لها، وهي الدادة الباريسية. الدادائيون أيضا كانوا مدفوعين باشمئزازهم من المدرسة الواقعية، والتي شعروا وإنها تسببت في جر أوروبا لويلات الحرب العالمية الأولى. وكانوا أيضا مهووسين بكل ما هو غريب وغير منطقي، يتمنون زعزعة المجتمع وإخراجه من حالة الرضا والقبول. لكن بينما كانت الدادة حركة تخريبية وتدميرية أسسها الفوضوية وتتصف بروح الرفض والإنكار كما سيقول بريتون لاحقا، كانت السريالية أكثر إيجابية من حيث الطموح، وكان هدفها تغيير المجتمع من خلال حركة ثورية. كثير من السرياليين ومنهم بريتون انضموا إلى الحزب الشيوعي في الفترة بين 1920 وحتى 1930، ولكن هذا الانضمام لم يدم طويلا. قرابة عام 1920 بدأت مجموعة بقيادة بريتون الانفصال عن الدادة لشعورهم بالإحباط
من سلبيتها الأساسية. وبحلول هذا التاريخ كان بريتون قد بدأ بالفعل تجربته مع التلقائية، وهي طريقة للكتابة امتدت بعد ذلك للرسم أيضا، بمحاولة نزع حركة اليد من تحكم الوعي، وبالتالي إعطاء الحرية إلى اللاوعي ليقوم بالتحكم. أول كتاب بهذه الطريقة كتاب المجالات المغناطيسية من تأليف أندريه برتيون. صديقه فيليبس بوليت تم نشره في عام 1920 ميلاديا. ظلت التلقائية محل اهتمام السرياليين، وهي أساس تعريف السريالية كما قال بريتون في البيان الأول للسريالية، والذي تم نشره في عام 1924 ميلاديا، وعاد ما يعتبر التاريخ الرسمي لنشأة الحركة أيضا. في هذا التاريخ أطلق بريتون لفظ السريالية، الكلمة التي ابتدعها أصلا صديقه حديث الوفاة حينذاك الشاعر جيوم أبولينير. ويشرح لنا بريتون في البيان الأول معنى السريالية بأنها آلية أو تلقائية نفسية خالصة، من خلالها يمكن التعبير عن حقيقة توظيف الفكر، إما شفويا أو كتابيا أو بأي طريقة أخرى، وهي التعبير عن الفكرة في غياب أي تأثير للمنطق وخارج نطاق كل الاعتبارات الأخلاقية والتجميلية. أساس السريالية هي الارتقاء بأشكال محددة إلى ما فوق الواقع المرئي، كانت مهملة في الماضي في سلطان الأحلام وفي تنزيه الفكرة واستقلاليتها. ظل تأثير النظريات النفسية لفرويد التي تجزم بأن الأهمية القصوى ممنوحة لقوى اللاوعي جلية على البيان الأول للسريالية. كان الهدف الأوحد للسريالية من وجهة نظر بريتون هو تحويل ومزج هاتين الحالتين المتناقضين، الحلم والواقع، إلى نوع من الواقع المطلق من السريالية. هذا هو الهدف تحديدا من التقنيات المختلفة كالتلقائية لهدم الحواجز بين تجارب الحلم والواقع، العقل والجنون، الموضوعية والذاتية. كما كتب لاحقا في السريالية والرسم عام 1928 ميلاديا إن الاكتشاف الجوهري في السريالية هو أن بدون أي نية مسبقة القلم الذي يعجل ليكتب أو الريشة التي تعجل لترسم كل منهما يقدم مادة ثمينة لا تقدر بثمن تحمل في طياتها كل الأحاسيس المدفونة في باطن الفنان. كده عنوان جانبي بعنوان الفنانون التلقائيون. كانت السريالية في البداية تهتم في الأساس بأمر الأنشطة الأدبية، وكان لها علاقة غريبة نوعا ما بالفنون البصرية. أقر بريتون بأن الرسم هو عمل سريالي، بينما كان يصف الرسومات بأنها الملائمة المؤسفة. وفي منتصف العقد الثالث من القرن العشرين حاول مجموعة من الفنانين أغلبهم أعضاء سابقون بحركة دادا تبنى هذه الطريقة من الكتابة التلقائية لإنتاج أعمال تصب آليا من اللاوعي. وكباقي الشعراء السرياليين ومن قبلهم الدادونيون كانوا مذهولين من دور الصدفة في طور الإبداع. وفي عام 1925 ميلاديا ابتكر ماكس أرنست، وكان عضوا بارزا بالدادة الألمانية. في السابق عدة طرق مختلفة لخلق صورة مبدئية عن طريق الصدفة، والتي يمكن فيما بعد تطويرها إما عن طريق الفنان نفسه وإما داخل ذهن المتفرج. ابتكر الحاك، وهو حك الجرافيت عن أسطح محببة مثل ألواح الأرضيات، والتي سبق وعمقت شقوقها آلاف الحكات. أما الكشط فكان أرسنت يقوم بتأشير الطبقات العليا من لوحة لإظهار أنماط ونماذج غير متوقعة في الطبقات الأدنى. وصف بريتون الفنان الأسباني خوان ميرو بأنه ربما الأكثر سريالية
منا جميعا، لكن الحقيقة إنه لم ينضم رسميا أبدا للمجموعة، وكان اعتماده دائما على رؤيته الشخصية المميزة للغاية. كرنفال المهرج، وده كان في 1924 ميلاديا ل 1925 ميلاديا، استوحاه المؤلف من هلوسات ناتجة عن شدة الجوع، وامتلأت اللوحة الزاخرة بالعديد من الكائنات الخلابة التي تشبه النحل والهرة والكريدس، والتي تظهر وهي تعزف الموسيقى وتمرح في سعادة حول مجموعة متناثرة من العلامات والأشكال التجريدية وشبه التجريدية، والتي ظهرت بدورها من الخيال الباطن للفنان. بعد كده عنوان جانبي بعنوان لقطات من المستحيل. بحلول عام 1930 ميلاديا قام العديد من الفنانين السرياليين الذين شعروا بقصور بطريقة التلقائية في استكشاف اللاواعي بالانصراف إلى طرق أخرى. الإيطالي جورجيو دي كريكو كان له تأثير هام خاصة في العقد الذي سبق صدور البيان الأول للسريالية، عندما رسم مربعات كالساحات محيطها حاد وخالية من البشر يتخللها بشكل مريع بعض القطارات والدمى القماشية وعناصر أخرى متباينة. الفنان البلجيكي رينيه مارغريت بدأ رسم لوحته المميزة لقطات من المستحيل بكافة التفاصيل الدقيقة والمناظر الواقعية، والتي تتضمن الشائع والغريب بشكل مبهر وبشكل مزعج متجاورين. بعد كده عنوان جانبي بعنوان مصارع السيران المهلوس. في عام 1929 ميلاديا كسبت السريالية أهمية مع انتصاراتها، والذي يصبح واجهتها العامة للعالم بأسره فيما بعد. إنه الأسباني سلفادور دالي ذو 25 عاما. دالي كان يرسم بيده صور الأحلام كما كان يسميها، وكانت تتسم بالاضطراب، خاصة أن الإفراط الواقعي في وصف الصورة كان يتصارع بعنف مع الجودة الهزيانية للصورة المتكونة. طريقة الهزيان الناقد الذي طورها كانت محاولة لاستعادة قدرة المهلوس على تفسير الكون اعتمادا على فكرة مهووسة وحيدة. شملت أيضا الصور المزدوجة الشهيرة، والتي تعتبر عنصرا بارزا في عمله، الأشكال المبهمة التي يمكن تفسيرها في نفس الوقت بشكل مختلف، رؤيتها كمساحة من أرض مثلا أو جزء من جسم إنسان. بهذه الطرق خط دالي مسيرته داخل العالم السريالي من أجل منهجه اختلاط الأمور، من ثم نزع مصادقة الواقع من العالم تماما. بعد كده عنوان جانبي بعنوان أكواب مكسوة بالفراء وأجسام أخرى. واحدة من أهم الأشكال المميزة للفن السريالي هي الأجسام، سواء كانت مصنوعة أو مكتشفة، مفتقدات وموجودات. هذه الأعمال والتي غالبا ما تكون على نطاق صغير كانت تختلف بشدة لتتحدى التصنيف، رغم أن السرياليين حاولوا بكل سرور تقديم قائمة تصنيفية والتي ضمت الأجسام الجاهزة والأجسام الشعرية الخاصة بأندريه بريتون، والأجسام ذات الوظيفة الرمزية لسلفادور دالي. كان دالي حريصا على ترقية منزلة الجسم ليصبح شكلا فنيا مميزا، وفي عام 1931 ميلاديا اقترح أن تكون خصائصه الأساسية بلا فائدة تماما من الناحية العملية والمنظور العقلاني، وجعله موقفا خصيصا لأغراض التجسيدية بشكل استعبادي مع الحد الأقصى من الواقع الملموس أو الخيالي أو الأفكار ذات الشخصية الهزيانية. ربما تكون أشهر هذه الأجسام هي كوب وصحن ومعلقة مكسوة بالفراء
للفنانة ميريت أوبنيهوم عام 1936 ميلاديا، وتعرف أيضا هذه الصورة باسم الجسم. بعد كده في مقولة قالها أندريه بريتون عام 1930 ميلاديا، قال إيه؟ أبسط فعل سريالي هو الانطلاق إلى الشارع وبمسدس في يدك ثم اطلق النار بصورة عشوائية. الفكرة الموجزة بتاعة الفكرة السريالية هي سلطان الأحلام. وبس كده، دي كان فيديو النهاردة بفكرة النهاردة. لو عجبتكم محتوى القناة أو فكرة النهاردة أو فيديو النهاردة عموما، دوسوا لايك واشتركوا في القناة لو مش مشتركين عشان نوصل في أقرب وقت ممكن ل 500 سبسكرايبر. قولي رأيكم في قسم التعليقات، سواء الفكرة عجبتكم او لا، او مثلا بتقترحوا اي كتاب المفروض نقراه. بتمنى جدا ان انتوا تقولولي رأيكم عموما في الكتاب. وبس كده، كان معكم مونيكا حسام من قناة اقرأ مع مونيكا. اشوفكم الفيديو الجاي. سلام.